وليدي طلعت من البيضة. اللهم صل على محمد. خلني اعرفك على الكلب الخايس. ولك عندنا كلب هذا. الو، السلام عليكم. اعرفك على ابني هذا ابو سلعوم الطويل. ويا قال لك بروح خالتك هذا ابنك؟ ماشي، بس العمر طويل ماشي بك هذا. ولك ليش الفرخ خليته يستحي ويحط راسه بالقاع؟ اقعد اقعد، هذا الشقة وياك، هذا السر خالك الخايس اقدمه الك، بس هو ما يعرف يسولف. جاولك انت صدقت راسك تقول راس بصل. هذا مو ابوك، هذا لقاك بالزباله والبيضة على شبته. ارتاح، يلا اقتنع انت. انا علمه هذا الكلب يفشلني وين ولد ابوه، يقول هذا مو ابني. اليوم راح اقعد حق على والدي والدي وادعك شو الشر طالع هذا. والله علقت له عظميه حظ، راح يصمت ابوه ابوه حتى ما يعيد السالفة قدام الولد. يلا. شنو هاي؟ عظمه؟ تعال ولك جيب العظمة على والدك، هاي موكلتك، يلا. ما عنديها. لا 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 ولادي، العظمة مو مستواك، العظمة للكلاب الامثال هاي الزباين. هاك استلم ابويا. دير بالك. ها وليدي، بعدك مقتنع هذا ابوك؟ راسك تقول مقوار. ها قال ابو المثل: ثلثين الولد على الخال واثنين جوا.